تجذلت في زوج والدتها ابنة أصالة نصري لفائق الحسن في عيد ميلاده. لتشعل مواقع التواصل الاجتماعي، أشعلت ابنة الفنانة أصالة نصري شأن الزايد مواقع التواصل الاجتماعي خلال الساعات الماضية، بعد أن تغزلت في زوج والدتها الفنانة أصالة نصري فائق الحسن برسالة لتهنيه بعيد ميلاده على حسابها، واللي شاركت صورة بتجمعها بوالدتها وفائق الحسن، وعبرت عن الصورة محبتها الكبيرة لفائق وثقتها الكبيرة بوجوده إلى جانب والدتها الفنانة أصالة، وكتبت شان: كل عام وإنت بخير يا أجمل راجل في الدنيا، من يوم ما دخلت حياتنا وأنا لأول مرة حسيت بالأمان على صلتنا، إنت أجمل وأحن وأطيب راجل شفته بحياتي، إنت نعمة وعوض ربي الغالية، مش بس لصولة لإلنا كلنا، لأن صولة تستحق حبك وإنت تستحق حبنا واحترامنا وامتناننا لوجودك في حياتنا، بحبك أكيد بتعرف قديش.